السلام عليكم، شلونكم اخوان؟ يا رب ان شاء الله تكونوا بخير وصحة وعافية. اخوان، انطلقت المنحة، الوجبة، المنحة الطارئة، الوجبة الخامسة انطلقت هسه قبل لحظات ونشروا الاسماء اخوان، فانتبهوا للاجهزة مالتكم لان هسه الوزارة جاية تدز رسائل، وايضا نشرت الاسماء على موقعها الرسمي. اللي يقدر يشوف اسمه يقدر يدخل على الموقع ويحصل الاسماء وينزلها بجهازه. وايضا انا راح اخليكم الاسماء عندي بالقناه على هذا الفيديو، بالوصف اسفل الفيديو تقدرون تشوفونهم وتشوفون اساميكم. فاخوان، الاسماء انا بصعوبه نزلت لان النت حيل تعبان، ويعني يكون النت يكون عندك شوي يعني سريع وقوي الا تنزل عندك الاسماء، لان صحيح الموقع عليه صاير عليه ضغط load، ناس هواي جاي تدخل عليه. فاخوان، اهم شيء تشتركون بالقناه وتعطون like للفيديو، وانا بخدمتكم. اي شخص يحب يشوف اسمه فيكتب لي اسمه الثلاثي واسم والدته الثلاثي، وان شاء الله انا راح اشوفه له. فاخوان، الاسماء هي قدامكم، نزلتها، موجوده عندي، حفظتها على الجهاز. هاي هنا خليتها اني، هاي هنا الوجبه الخامسه، انتظر على ما تفتح. منزلها انا عندي مثل ما تشوفون، هاي هي الوجبه الخامسه. فاخوان، يعني منزلها عندي انا، وقلت لكم اي شخص يريد يبحث على اسمه انا حاضر بخدمته، وهاي جميع المحافظات العراق، مو المحافظة الواحدة، لا، لجميع محافظات العراق. فالاسماء كلها هنا موجودة عندي، واي شخص قلت لكم يكتب لي اسمه الثلاثي واسم والدته الثلاثي وانا بخدمته، راح اقدر اشوفه لكم. واخوان، اهم شيء تشتركون بالقناة وتفاعل للفيديو وتعطون like. اخوكم حسين رزاق العراقي.